ان انا هضرت مع السلطات المعنية ويريدون بغاو المرة الثانية بعد. يا اخي يا طالب، يدك في يدي لتحقيق المطالب، صمت صمت ابدي. يا اخي يا مناضل، من اجل التكوين، من اجل التكوين، من اجل الكرامه. اليوم كنا على ابواب اننا نديروا اعتصام، ما كانش جوابا على داكشي اللي وقع والعنف اللي تعرضوا ليه les collègues ديالنا في الرباط. المطالب ديالنا واضحه، كنطالبوا بتوضيح الاطار المرجعي للوزارة لحد الان مازال ما حطاتو بعد تقليص سنوات الدراسة من 7 سنوات إلى 6 سنوات. كنطالبوا بتحسين وضعية التكوين ديالنا، que ce soit في les terrains de stage ديالنا، يحطوا لنا قاعات اللي هي تكفينا حنايا كطلاب، surtout مع l'augmentation de l'effectif. لاحظنا هاد السنوات اللي فاتت كانت هاد l'augmentation دارت de manière exponentielle بدون تواصل وبدون اقلمه les terrains de stage و les amphithéâtres et cetera. كانت تمنعتوا من انكم تتصلوا، شنو وقع اليوم باش؟ tout simplement اللي وقع c'est que اولا كان مشكل de communication ما بيننا وبين السلطات المحليه. حنايا طلبه في كليه الطب والصيدله في طنجه، جينا هنايا في واحد الاعتصام اللي تقمع tout simplement. كنا عوالين نعملوا اعتصام في الباب ديال الكلية ومنعونا. جينا هنايا باش نبينوا الاستنكار ديالنا من l'ignorance ديال الوزارة بعد اكثر من 10 اشهر من الاضراب المفتوح، وبعد الاهانة التي تعرضنا لها البارح، تعرضوا لها خوتنا في الرباط. شنو ديالكم في الدراسه؟ شنو الحاجة اللي كتعانيو منها كطلبه ديال الطب؟ alors حنايا les promotions بخمسه، من première année حتى cinquième année، كنعانيو من واحد المشكل، هو انه حنايا بدينا نقراو على اساس نقراو 7 سنوات، وفي النص ديال ال cursus ديالنا جاو وبدلوا لنا، قال لك تقراو 6 سنوات. يعني بلغه اخرى ما ضامنينش الساعات ديال les stages ديالنا، يعني ضاعتنا بزاف ديال الساعات من ال cursus ديالنا، donc ما نقدروش. مهم بالنسبة لكم؟ bien sûr، السنة السابعة يعني من اكثر الاعوام اللي كتعتبر مهمه، حيتاش كنستاجيو فيها في les urgences de périphérie، donc كتلاقى مع les cas les plus fréquents في la population. donc والبارح يعني زدنا برهنا على هذه الحاجه، حيتاش الناس اللي تضربوا في الاعتصام اول وحدين تلاقاو معاهم هما الناس ديال السنة السابعه. يعني فاش مشاو للسبيطار اول وحدين تلاقاو معاهم هما الناس ديال السنة السابعه، فما يمكنش لينا تجي بين ليلة وضحاها وتحيد كاع هاد السنة السابعة اللي exactement. حنا كنطلبوا الاشراك والاعفاء ديال la pratique اكثر من théorique. théorique مهمه، متفقين، ولكن la pratique خصنا ضروري نبراتيكيو، وخصنا نخرجوا للمستشفى العمومي المغربي باش نتلاقاو exactement. donc الحياة ديال الناس هي بين ايدينا، هي واحد الحاجة اللي ما تقدرش تقتصد فيها tout simplement، وما تقدرش تزايد عليها. فكان كنتمناو انه يتخذ ال dossier ديالنا بطريقة جدية اكثر، حيتاش بحال هكذا حنايا خاسرين وهما خاسرين، ضيعنا عام كامل. Bien sûr، حنايا وحده من الحاجات اللي زعما عيينا ما نقولوها من الاول ديال ال boycott، حنايا كنطلبوا الاشراك، والاشراك يكون على ارض الواقع، لانه ما يمكنش كل جهة كتجبد من جهتها. Tout simplement. وكنطلبوا ايضا الاعفاء ديال الدفعات الخمسة من هذا القرار ديال 6 سنوات، لانه ليس من المنطقي باش انك تبدل لي ال programme اللي غادي نقراه في وسط ال cursus ديالي. يوصلكم كل جديد على قناتكم شمال بوست. ما تنساوش الضغط على زر الاشتراك وزر الاعجاب، وخليوا الاراء ديالكم في التعليقات.